الوطني الرئيس في السماره كانوا قوي في تزايد، يعني تقييمكم للقواعد والالتفاف حول الحزب. الحزب التجمع الوطني للاحرار، الحزب اللي الحقيقة هو ما قد تراجع. انتخابات 2021 انتخابات كانت انتخابات ديال السلطة، كانت انتخابات ديال السلطة ما فيها، كان تدخل ديال السلطة فاضح، وانتم هذا شاهدتوه وشفتوه طفي الضوء في المدارس، وشفتوا ذا كامل، وشفتوا يعني عدد الملغات وعدد ما التجمع الوطني ما قد تراجع، وكان دائما في الصدارة، وكان هو في الصدارة لولا تدخل السلطة الفادح واللي تشهدوا عليه كاملين. كان عنده نائب برلماني يعني بتفوق، وكان عنده اغلبية في المجلس الجماعي، هذه تعرفوها كاملين وتعرفوا عنه لولا تدخل السلطة، على ما اخلق منه شيء. بالنسبة للقواعد كان في تزايد. بالنسبة للتجمع الوطني للاحرار قواعده ما زالت هي الى ما زادت ما تقصد، والاستحقاقات قريب وان شاء الله. المناسبة شرط كانك اللي ترشح للبرلمان. لا المهم الحزب لا يترشح، الحزب لا يطرح مرشح ديالو، والحزب لا بد له من المقعد ديالو في السماره ان شاء الله. شكرا سيد الرئيس.